وقد ثبت كذب حكام العرب الجواسيس الأنذال أعداء الله، حرس هذا الكيان هم الذين يحرسونه، ثبت كذبهم بأنها الدولة التي هي كالقدر المتاح. وها هم اليوم هؤلاء الحكام العملاء تظهر وجوههم. فهذا الملك الأردني يمنع التجمهر في كل الحدود الشرقية ويعتبرها مناطق ممنوع التجمهر فيها، وهي تحت حراسة الأجهزة الأمنية هناك. أليست هذه الحراسة للعدو أم أنهم يحرسوننا نحن ونحن لا ندرك؟ وهذا السيسي تحول إلى جمعية خيرية، وقد دعا شيخ الأزهر هناك إلى إنقاذ غزة، فأرسلوا لنا شيئا من الفاصوليا لنضعها في ماء لا نملكه، فنحن لا نملك الماء. غزة قطع عنها الماء والدواء والغذاء، قطعت عنها الكهرباء، وهم يرسلون إلينا طعاما نأكله. فلما لا ترسلون أبطالكم الأفذاذ؟ لما لا ترسلونهم؟ لماذا لا تحركونهم لإنقاذ المسلمين؟ وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهله واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا؟ لماذا لا تكونوا أنصار هؤلاء؟ أين أنتم يا دول الإسلام؟ أين الباكستان وسلاحها النووي؟ أين تركيا بلد أردوغان الذي ما فتئ يقول لنا القدس خط أحمر؟ وقد شرح لنا فقال إن هذا الفعل بهدم البنى التحتية في غزة يعتبر مجزرة. الله يعطيك العافية، والله لقد أفهمتنا ماذا تعني هذه الأحداث. وهذا الملك الأردني جارنا الأول يقول كم قلت لكم في مناسبات عديدة منذ 15 عاما أن القدس خط أحمر. لماذا تلجئوني لإعادة هذا الكلام؟ ألا يكفيكم أنني قلت هذا؟ ألا تكتفون بأن الملك الذي ينتسب إلى النبي يقول لنا إن القدس خط أحمر؟ الله يعطيك العافية، خلص فهمنا أنا خط أحمر، لكنك لا ترد عنها يد لامس. ماذا نستفيد من هذه الدروس التي تعطوننا إياها أيها الكاذبون؟ ألا تستخجلون من عاركم؟ ألا تخجلون من عمالتكم؟ ألا تخجلون من كفركم؟ ألا تخجلون من ولائكم لعدو أمتكم؟ وأنتم يا أمة محمد ألا تخجلون من ربكم رب السماوات والأرض وأنتم تسكتون على حكام جواسيس أنذال خاطئين؟ أليس من واجبكم أن تخلعوا جذورهم وتتقربوا إلى الله بقتلهم والقضاء عليهم؟ أليس هذا واجبكم؟ لما تسكتون عليهم؟ ألستم قادرين على هؤلاء الأوباش؟ بلى والله إنكم قادرون، لكن يقعدكم حب الدنيا وكراهية الموت. عباد الله، إن هذه الأحداث التي تقع في بلادنا في بلاد فلسطين هي نذير لكل الجواسيس، جواسيس فلسطين وجواسيس العرب أجمعين، أن الخطر قادم إليكم وأن الحساب بات قريبا، فتربصوا إنا معكم متربصون.